السلام عليكم ومرحبا بكم في القناة وفيديو جديد. كنتمنى يلقاكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم حيل للتصبين باحترافيه فقط في ماكينه التصبين العاديه، وغيخرجوا الحوايج نقايه وكيشعلوا. خليكم معايا في الفيديو وكنتمنى لكم فرجه ممتعه. واول حاجه خصنا نركزوا عليها في التصبين هي مسحوق التصبين. بالنسبه ليا كل مره وشنو كنستعمل، حيت ماكينه التصبين العاديه درويشه ما كتشرطش علينا في مسحوق ديال التصبين. هاد الشهر هذا خديت هاد المسحوق هذا اللي سميتو إلينا، هو ماركه اسبانيه، ولكن الصراحه جربتها صدقات زوينه بزاف. الا لقيتوها غير خذوها. حجم اقتصادي كما تشوفوا، فيه 90 غسله، يعني الا كنتو كتصبنوا كل نهار غادي يدي لكم 3 شهور. فهكا من الاحسن نشريو حجم اقتصادي كيطلع ارخص. كما تشوفوا معايا فيه 5 كيلو و580 غرام، حجم اللي اقتصادي وزوين بزاف. كنصحكم به الا لقيتوه. هذا هو الشكل ديالو كيفاش كيجي من الداخل. ضروري المسحوق التصبين نركزوا عليه، واش فيه الريحه زوينه، واش كيخرج الحوايج مزيان. ضروري هاد العلامات خصنا نركزوا عليهم مزيان، واش كيخرج الالوان، واش كيخرج الابيض. ضروري نركزوا على بحال هاد النقط هادو. ونقطة أخرى مهمة بغيت نشير ليها، في بحال هاد مساحيق التصبين اللي تيكونوا مكتوبين باللغة الإسبانية، فباش نفرقوا بيناتهم واش كيصلحوا الماكينة أوتوماتيك أو الماكينة العادية. هنا كما تشوفوا معايا مكتوبة لافادو أمانو، يعني لافي ألامان، الغسيل باليد. وأي مسحوق تصبين كيصلح الغسيل باليد، يعني كيدير رغوة، يعني كيصلح الماكينة العادية، عكس الماكينة أوتوماتيك اللي ما كتبغيش الرغوة. ومع ذلك مسحوق التصبين بوحدو ما كافيش، فضروري نزيدوا ليه اضافات باش كتكون عنده فعاليه اكثر. هنا كما تشوفوا عندي بيكربونات الصوديوم ونص صابونه ديال الكف او لا صابون حجره، وهنا عندي واحد القريعه صغيره بهذا الشكل باش غادي نديروا فيها مسحوق التصبين ديالنا. هنا كناخذ الحكاكه، من الاحسن الحكاكه تكون رقيقه، شحال ما كانت رقيقه شحال ما احسن. وغادي نبدا نحك فيها الصابونه بهذا الشكل هذا. الكميه اللي غادي ندير تقريبا ديال 500 غرام، نص كيلو. غادي نحتاج ليها هاد المقادير ديال باكيه كامله ديال بيكربونات الصوديوم، كدير 3 دراهم، ونص صابونه صغيره ديال صابون حجره اولا صابون الكف. صافي كنبقى نحكها بهذا الشكل هذا كما تشوفوا معايا. من الاحسن نخرجوه رقيق باش من بعد كيذوب لينا بكل سهوله. الا خرج لكم شويه غليظ فتقدروا تطحنوه في الطحانه حتى كيخرج لكم الصابون رقيق. صافي كنستمر حتى كنحكها كامله. وبعد ما حكيت هذيك نص صابونه كما تشوفوا معايا، كتخرج بهذا الشكل هذا. كتخرج كميه لا باس بها وكيخرج الصابون رقيق. دابا غادي ناخذ اي قرعه او اي بواطه هكا ممكن تحتفظوا فيها بمسحوق التصبين، وغادي نوضع فيها هذاك الصابون اللي حكيته. كما تشوفوا معايا الصابون حكيته في ورقه باش غادي يجيني ساهل نخوي في هذه القرعه هذه. المهم هذه حيله. صافي وغادي نزيد عليها بيكربونات الصوديوم. لهاد الكميه هذه غادي نستعمل هاد العلبه كامله ديال بيكربونات الصوديوم اللي كتباع في الصيدليات ب3 دراهم. غادي نزيدها كامله لهاد الكميه اللي غادي ندير ديال مسحوق التصبين اللي هي 500 غرام اولا نص كيلو. صافي غادي نفرغها على الصابون وغادي نضيف ليها مسحوق التصبين تقريبا كيف قلت لكم 500 غرام اولا نص كيلو. الفوائد ديال بيكربونات الصودا في غسل الملابس عديده، واهمها انها كتزيد من قوه مسحوق التصبين. مسحوق التصبين كيولي عنده فعاليه اكثر، كيولي كيخرج لنا الملابس بطريقه احسن، وكذلك كتحيد الروائح الكريهه من الملابس اللي كتكون فيهم بسبب البكتيريا وسبب الميكروبات والجراثيم. كذلك هي منعم طبيعي للملابس، يعني ما كيخرجوش ما كيخرجوش حرشين وواقفين، كيخرجوا رطبين. حيتاش بيكربونات الصوديوم كتعادل مستوى البي اش في الماء ديال الغسيل، وبالتالي كيخرجوا الحوايج رطبين وكيخرجوا مزيان وكتحيد البقع الصعبه. والبيكربونات معدن طبيعي غير مضر بالبيئه عكس منعمات الغسل الاصطناعيه. كذلك كتبقى اختيار مناسب للناس اللي عندهم حساسيه الجلد وبشره حساسه من المنظفات الاصطناعيه. كتسبب لهم تهيج واحمرار في الجلد ديالهم وفي البشره ديالهم.
بيكربونات الصودا تقدروا تستعملوها بكل امان. هنا كما تشوفوا معايا بعد ما ضفت مسحوق التصبين غادي ندمج مزيان هذا الخليط هذا حتى كندمج هذيك بيكربونات الصوديوم والصابون مع مسحوق التصبين، وكنحصل على واحد الخليط ديال مسحوق التصبين بهذا الشكل هذا. وهكا غنبقى فيما نبغي نصبن الحوايج غادي نهز من هذا الخليط هذا وغادي نصبن به. كما تشوفوا معايا خليط رائع كيخرج الحوايج بطريقه رائعه، كيحيد البقع الصعبه، وهذا الخليط كيصلح للملابس البيضاء وكذلك الملونه. وقبل ما نبدا نصبن كاينين شي اشياء ضروري نقوموا بهم كما غتشوفوا معايا. فبالنسبه للحوايج فاش كيكونوا مقلوبين فضروري نعاودوا نقلبوهم على الوجه ديالهم، حيت البقع الا كانوا غادي يكونوا في الوجه ديالهم ماشي في الخلف ديالهم. ضروري الحوايج نقلبوهم في الوجه ديالهم كيف ما كيتلبسوا بهذا الشكل هذا. كما كتشوفوا معايا غادي نقلب هاد التريكو هذا. بالنسبه للالوان والابيض فانا كنخلطهم، ولكن ماشي اي الوان. الا كان شي سروال جديد عمرني ما صبنته كنصبنوه بوحدو حتى كنشوف واش كيطلق اللون ولا لا. اما بالنسبه لهادو انا ديما كنصبنهم وعارفاهم ما كيطلقوش اللون، فكنخلطهم مع الابيض وكيخرجوا زوينين حتى شي حاجه ما كتطلق في شي حاجه. بالنسبه لسراول الجين ضروري نسدوا ليهم السلسله ديالهم والصدفه قبل ما نديروهم يتصبنوا في الماكينه باش ما كيخسروش وكيبقاو مزيانين مع هذاك الدوران ديال الماكينه. الا بقاو محلولين راه يقدروا يخسروا. ضروري نسدوهم بهذا الشكل هذا صافي. وغادي نبدا نصبنهم بعد ما وضعت الملابس في ماكينه التصبين اولا في الغساله. ضفت عليهم الماء وغادي نضيف لهم مسحوق التصبين اللي صايبنا وضفنا ليه بيكربونات الصوديوم وصابون حجره اللي حكيناه. بالنسبه للكميه ديال مسحوق التصبين كتبقى على حسب الكميه ديال الملابس. اهم حاجه ما نعمروش ماكينه التصبين بالماء بزاف، فإلا عمرات بالماء بزاف الحوايج ما كيبقاوش يديروا واحد الاحتكاك مع الجوانب ديال الغساله، وبالتالي ما غاديش يتصبنوا الحوايج مزيان. فهذه نقطه مهمه ضروري نركزوا عليها، اننا ما نعمروش ماكينه التصبين بالماء بزاف، يكون قد الماء قد الحوايج. هنا كما تشوفوا معايا الرغوه اللي كيطلق هذاك المسحوق بالاضافه لبيكربونات الصوديوم وبالاضافه لهذاك صابون حجره باش كيعطينا واحد النتيجه رائعه. وبالنسبه لمعطر الملابس بزاف الناس ما كيعرفوش اش من مرحله يضيفوا معطر الملابس في ماكينه التصبين العاديه. انا كنصحكم تخليوه حتى لاخر مرحله اللي هي التشلال، لانه الا ضفتوه في الاول ما كيخليش مسحوق التصبين يدير الرغوه، وبالتالي الحوايج ما كيتنظفوش مزيان، وثانيا ما كتبقاش الريحه ديالو في الحوايج او الملابس. وبعد ما كيتصبنوا الحوايج مزيان كنخرج هذاك الماء اللي تيكون متسخ وكنعاود نعمر ماكينه التصبين بالماء نقي وكنشلل الحوايج للمره الاولى. وهنا للمره الثانيه كنضيف معطر الملابس وكنعاود ندور ماكينه التصبين دوره واحده باش هذاك معطر الملابس كيتغلغل في الملابس وكاملين كتكون فيهم الريحه ديال هاد معطر الملابس. عاد من بعد كنشلل الحوايج للمره الثالثه، يعني كما تشوفوا معايا كنشلل الملابس المره الاولى بالماء والمره الثانيه كنضيف معطر الملابس وكنعاود نشللهم للمره الثالثه باش كنحيدوا هذاك الزائد ديال معطر الملابس. وبعد ما شللت الحوايج مزيان درتهم في النشافه ونشفتهم وغنوضعهم في سله الغسيل باش غنشرهم. وكما تشوفوا معايا النتيجه ديال الملابس كما تشوفوا معايا الابيض كيخرج ناصع وكذلك الملابس الملونه كتخرج في لونها كما تشوفوا معايا كتخرج نظيفه، وبيكربونات الصوديوم كتخليها تخرج رطبه، وكذلك الاوساخ والبقع كلشي كيتحيد كيخرجوا كيشعلوا كما تشوفوا معايا. حتى الدجين كيفاش كيخرج في اللون ديالو وكيخرج نقي وكيخرج رطب ما كيخرجش حرش ولا واقف. كما تشوفوا معايا النتيجه اللي رائعه. كنتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم وتكونوا استفدتوا منه. الى عجبكم ما تنساوش تخليوا لي لايك، تعليق، اشتراك الى كنتوا جداد في القناه، وبارطاج مع العائله والاصدقاء لكي تعم الفائده. وشكرا على المشاهده، ونتلاقاو ان شاء الله فيديوهات جديده وافكار جديده. خليتكم على خير والى اللقاء.